السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم عندي في القناه. نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم نهار جديد وفيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادا نوجد معكم واحد الكيكه، كيك شتوي بالليمون وبالحامض. بما ان هذا الوقت ديال الليمون والحامض غادي نوجدوا به ان شاء الله هاد الكيكه اللي تتجي رائعه البنات وتتجي منفوخه. ممكن نقولوا حتى كيك يومي لان بواحد المقادير اللي هي بساط وموجودين في اي دار. ان شاء الله البنات غنوجد معكم هاد الكيك في سميتو في المول اللي خديت من بيم اللي شاركت معكم، وغادي تشوفوا راه تيجي غزال البنات، تيجي زوين بزاف. المهم اللي قريب ليها بيم وبغات تاخذو راه زوينه البنات وتطلع كيكه خطيره. انا دابا الثانيه في المرات باش صايبت فيه كيكه. المره الاولى ما كتبش ما صورتش لكم، ولكن هذه المره صورت لكم هكا هاد الكيكه. ولكن البنات راه جات خطيره كيف ما تتشوفوا، راه جات طالعه كيكان ديال تحمرة الوجه. ديال كيك يومي زوين بزاف، ورافقته بواحد لي صوص اللي هما زوينين وبساط حتى هما وتيوجدوا هكا بسرعه. ان شاء الله يا ربي غادا نشارك معكم كل شيء البنات. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو وتعجبكم هذه الكيكه وتجربوها ان شاء الله هكا في ديوركم، لوليداتكم الكوتي اولا الفطور، راه تتجي زوينه بزاف. وبقاو معايا في المقادير. بسم الله على بركة الله البنات. اول حاجه ان شاء الله غادي نشارك معكم المقادير. عندي هنا 4 البيضات، وعندي معلقه كبيره ديال الكونفيتير، عندي قشره الحامضه وليمونه، وعندي هنايا دانون عادي ديال البنان، عندي تما كاس لاروب السنيده لان كاين الكونفيتير حلو، عندي تما كاينه حامضه عصرتها في الكاس واللي بقى كملتو هكا بالليمونه البنات، وعندي كاس لاروب الزيت. هنايا الدقيق تيبقى على حسب الخليط، عندي 3 الخمارات وعندي فانيلا. هنا البنات غادا نخلط هذا الكيك في الخلاط البنات، راه ساهل وبسيط. هنا ندير واحد رشيشه الملح ضروري باش نقادو هكا لتحسين الذوق. غادا ندير 4 البيضات. هنا البنات غادا نبقى ندير هكا بيضه ببيضه لان بعض المرات يكون البنات البيض خامج او لا ما زوينش. المهم ما عرفتش انا وقعت لي واحد المره داكشي علاش دابا وليت كل مره تندير هكا البيض، كل بيضه بوحدها وصافي. البيضه البنات ضروري يكون هكا بحراره المطبخ، يعني تجبديه قبل ما ديري هكا تكوني باغا توجدي كيكه تجبديه بكري. هنا البنات غادي نزيد عليه داك كاس لاروب السنيده، وغادي نزيد عليه حتى كاس لاروب الزيت والفانيلا صافي. وغادا نخلط البنات كلشي في مونينيكس. ها نتوما كيف ما تشوفوا تتولي عندي الخليط ابيض. تنزيد عليه داك كاس ديال الليمون ودانون. عندي هنا دانون بمطقه البنان، ممكن ديري الفاني اولا البنان اللي متوفر عندك. تنزيد عليه القشره ديال الحامض والليمون. هنا عندي قشره ديال الحامضه وليمونه، وهنا عندي معلقه كبيره البنات ديال الكونفيتير اللي متوفر عندك، يا المشماش يا الليمون اللي متوفر عندك. ديتو البنات عاوتاني طحنتو مزيان كيف ما تشوفوا حتى ولا داك الخليط ابيض. يعني ضروري البنات نطحنوه مزيان. راه ممكن البنات اللي ما عندهاش هكا مونينيكس اولا ما عندهاش الطراب الكهربائي ممكن تخدمها غير مزيان بالطراب اليدوي، راه تطلع زوينه البنات. صافي هنايا البنات غنبدا نزيد الدقيق شويه بشويه. ضروري البنات نغربلو الدقيق، ضروري نغربلوه باش ما يجيناش محبب هكا في الكيكه. في هنا غادا نزيد عليه نغربل معاه دوك 3 الخمارات. صراحه البنات هاد الكيكه تجي خطيره، تنتمنى ان شاء الله تجربوها. وحتى المولا البنات راه واعر. المهم اي شكل بغيتو تاخذوه من هذوك المولات راه المهم ثقيل البنات يطلع كيكه ثقيل. ان شاء الله انا مازال غادا نزيد اشكال اخرين منه ان شاء الله يا ربي. كل مره نبقى ناخذ واحد حيت عجبوني، وغادا نحيد دوك المولات كاملين اللي عندي ديال الالومنيوم وداكشي غادا نحيدهم كاملين ان شاء الله يا ربي. وغادا نشري هذوك المولات، نشري فيهم طويل، نشري فيهم ان شاء الله شي 2 اشكال اخرين ولا 3، لانهم صراحه البنات يستحقوا داك الثمن لانهم زوينين بزاف. هنايا البنات صافي خلطت هكا الكيكه. الدقيق تتجي البنات على هذا القوام كيف ما تشوفوا، تتجي على هذا القوام.
صافي غنزيد عليها هنا واحد المعلقه ديال الخل. هنا البنات تهرست لي الطراب ديال اليد، تهرست لي اليد ديالو وكملت به غير هكاك. صافي قبل ما نزيد البنات الخل خليتها ومشيت دهنت المول بالزبده والدقيق. المهم البنات كاين اللي تتقول لك بلا ما تدهنيه، كاين اللي تتقول لك دهنيه. المهم انا فضلت ندهنو باش من بلا ما نضيع في الكيكه وتلصق ليا، قلت اللهم ندهنو. صافي ونهزو البنات يدينا الفوق ملي نبغيو نخويو هكا الكيكه باش تهوى لينا وتخوى لينا من داك الهواء، باش تجينا طالعه وتجينا زوينه وتجي خفيفه. صافي غندخلها هنا الفران على درجه 180 درجه بالنسبه اللي عندهم الفران ديال الضو، وبالنسبه اللي عندهم الفران ديال الغاز يديروا الفران ينقصوه شويه ويشعلوا عليها غير من التحت. حتى انا غنشعل غير لتحت حتى تطلع ليا ونحس بها عطات الريحه. كيكه باش تعرفيها راه طابت تعطي الريحه، عاد شعلي عليها من الفوق تحمر. هنا البنات غادا نشارك معكم ديك الصوص اللي غادا ان شاء الله نرافقها مع هاد الكيكه. هنا خديت كاس ديال الليمون وكاس ديال الحليب. هنايا واحد المعلقه كبيره ديال مايزينا، حيت ما بغيناش ما بغيتش ديك الصوص تجيني ثقيله، بغيتها تجي غير عاقده شويه وصافي. صافي البنات هنايا ديتها البوطه حتى شويه اختارت. هنا غادا نحيد ديك الصوص، غنحيد منها شويه باش نخليه غير طبيعي. واللي بقى البنات غادا نزيد عليه معلقه كبيره ديال الشوكولاط. اي شوكولاته عندكم، نوتيلا، اي شوكولاته عندكم متوفره عندكم في الدار زيدوه عليها. صافي وحركوا، راه غادي يذوب بما ان ديك الصوص راها بارده سخونه، راه غادي يذوب لكم دغيا، يذوب معكم دغيا كيف ما تتشوفوا. تتجي زوينه البنات هاد الصوص، تجي فنه. ترافقيها هكا مع الكيك. بالنسبه اللي ما تيبغيش الكيكه تكون ناشفه راه تجي البنات غزاله هاد الصوص. هنا البنات كيكه ديالي طابت. صافي غنقلبها هنا في هاد الطبسيل. تتحيد البنات بسهوله، يعني ما تاخذش معنا بزاف الوقت. كيف ما تتشوفوا راه البنات تجي طالعه وتجي منفوخه، تجي زوينه البنات، تجي زوينه زعما تحمر لك هكا وجهك قدام الضياف اولا هكا غير مع وليداتك الكوتي، راه البنات تجي رائعه بزاف. هنا غادا نخوي عليها شويه من داك الصوص اللي خليت بيضه من الفوق وغادا تشربها، غتجي شويه فازقه البنات من الداخل. صافي عندي واحد شويه ديال كاوكاو اونكاسي حمرته شويه وغنزينو هكا من الفوق، نزينها هكا من الفوق تجي البنات زوينه بزاف. حتى المنظر ديالها، الشكل ديالها البنات تيجي زوين بزاف. غنحاول نعمر ليها دوك التقيبات اللي تيكونوا فيها هكا بداك كاوكاو اونكاسي، غنحاول نعمر شويه بشويه. صافي وتنقدموها البنات بهذا الشكل بالصحه والراحه، وان شاء الله نتمنى تعجبكم. انا البنات غادي نقسمها معكم، نقسم لكم واحد الطريف تشوفوها كيفاش جات من الداخل. شوفوا الشكل ديالها من الداخل البنات، راه جات خفيفه وجات زوينه البنات، جات زوينه بزاف الصراحه. شحال هذه ما شاركت معكم في القناه الكيك اللي تنوجد، راه تندير البنات الكيك بزاف لولادي، ولكن غير مع الوقت بعض المرات ما تيكونش عندي الوقت باش نصور. هنا البنات غادا نرافقها كما قلت لكم بهذا الصوص، راه جات البنات ما نقول لكمش والله العظيم الا جات واعره، جات فيها واحد المذاق خطير. بالنسبه للوليدات تيبغيو الشوكولاط راه جات خطيره بمعنى الكلمه. صافي ان شاء الله يا ربي نتمنى تعجبكم البنات، نتمنى تعجبكم. جات هشيشه وجات خفيفه والصراحه تستحق تجربيها، تستحق تجربيها بهذه الطريقه، راه جات فنه. وتنتمنى البنات تجربوها، تنتمنى تجربوها. هنا غادا ندير عليها الصوص الاخرى. صافي البنات غتشوفوها هي حتى هي كيفاش جات، تجي رطبه وهشيشه وزوينه. انا مازال قطعتها معكم باقا سخونه، راه مازال خاصها تبرد. وهنا البنات تنقول لكم بسلامه عليكم الى فيديو اخر، وما تنسونيش من اللايك ومن التعاليق ديال